السلام عليكم البنات، معكم حنان بيوتي. عندي هذا هو اول فيديو ليا معكم ان شاء الله يعجبكم. راح نشارككم بزاف مواضيع تتعلق بما يخص النساء بيان سور. كاول فيديو ليا قلت ندير لكم على طريقه تركيب الاظافر الصناعيه في الدار. انا مرفه نشري هادو اللي فيهم لاكول، تجي معاهم لاكول تو. مي اول مره نشري هادو راح نسيهم معاكم، فيهم 18 بونس، ما فيهمش لاكول. تكون تشوفوهم حين نكتشفوهم كيف اوبس. تعرفوا جوبونس كو فيهم من الداخل لاكول، فيهم لاكول تلصقيهم برك. الوغ نبداو نقيسو. بيان سور لازم تكوني نقيتي تفارتيك بيان. نحطو هذا هنا، تكوني نقيتيهم، نحيتي لهم جلد الميت هذا، درتي لهم شويه فازلين، ولا انا نستعمل هذا زيت الارغان توجور، خليهم ينشفوا شويه باسكو يجي فيهم مقاسات بزاف. مرفا نشريهم فيهم 24، فيهم مقاسات بزاف 24 هونيك. ترى جايه نديروهم هادو سيهم. نسيي معكم هذه اول خطره راح نديرهم. هادو فيهم 18، نبداو نقيسو دي وحده. فوالا زيري بيان باسكو هما يجو شويه راوند، يجو شويه معوجين هكا، لازم ترجعيهم على قيس ضفرك. فوالا زيري بيان هكا. هادي هونيك فيهم لاكول لداخل، لاكول هاديك تجي من تحت برك، ديري الجهه التحتانيه لتحت اوبس وتزيري. فوالا نديرهم على تفارتيك طوال. من الافضل انك تقطعيهم باش يجوك ساهلين، وبلس كي تجي تنحي الطفال ما يضروش طفارك، ما يتكسروش. هادو نديرهم هنا كلها وحده بلو. فوالا تقدري ديريهم كاع غوز، ما جو بريفير